تعبت. ده عندنا يا جماعه ده مسمى. دم يا رامز. انت بتهزر؟ حد يربط دي، حد يربط دي. تعالى ده من هنا. ده خش من مين؟ مين مين يا مان؟ استنى يا مان. شفت ربنا مين دول يا جماعه ولا ايه؟ ايوه هو دم. شايفين يا جماعه؟ بص ثانيه واحده بقى، بص الدم بتاع رامز على بق التعبان ازاي. والله العظيم قرب شرب من دمي. ده عندنا يا جماعه ده مسمم. طب يا رامز، يا رامز الدم. انت بتهزر يا رامز بجد؟ ده اول مصحف ده. ايوه ده بجد، ده بجد. شايفين يا جماعه؟ وثانية واحدة صوت على الغشامة. خلاص يا جماعة، انتوا متأكدين بجد انه مش سام؟ متأكد.